كنا متفقين اصل المندي هو اليمن، بس خلي ببالك صح هم الاصل، بس دائما الفخر للشخص اللي ياخذ الفكرة ويعدل عليها. واحد من اطيب المندي اللي جربته هو مندي العبيدي، بعيدا عن كل انواع المندي التقليدي اللي يكون مليان توابل، وهذا اكثر شيء راح يحسون به اهل القالون، لكن الجماعة يشتغلوه بطريقة مختلفة كليا، واكيد راح يكون من ايادي عراقية. قبل لا تحكم على الاكل جرب. بنفس الوقت جرب الفسنجون، سعر الصينية ب 15,000 دينار والسفري اعتقد ب 13. عنوان النجف، شارع السلام. بس اصبر شوف التمن ايش قده، شنو لك؟ عمو والله تمن ما مقيوس. طن مال تمن. ما كنا من عنده حريمه. هالصينية رجعت مثل ما هي. ابو علي نعمة الله لا تتبطر عليها. اكو ناس تتحسف على اللقمة. طيب شنو طيب؟ سوالة احسن تريد شو اسمه؟ الضراب بعد. طلعت مني؟